السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم وأفكار أم وسام. وصفتنا اليوم هي فطائر المقلاة، جاو روعة بنة ما نحكيكمش، والمقادير والحشوة موجودة في كل بيت، يعني ليه تحضريها وليه توجد. هي تشبه للتاكوس تاع ال four، بصح انا فضلت اني نديرها في المقله. جاتني مش عارفه واحد البنه تاع كيما نقولوا حنايا، ما هي تاكوس، ما هي محاجب، ما هي، بصح جات مفرمجه ما نحكيكمش. جربوها، خاصة هذو الايامات راهم دخلوا ولادتكم l'école، دلوهم شوية. شوفوا كيفاه حمر وعطرين كما يقولوا، والبنه ما نحكيكمش، روعه روعه. اولا نبداو بالوصفه. روحي جيبي شوية دجاج، الابيض تاع الدجاج، يعني اللي عندك، والله اللي عندها مرقاز، اللي عندها اي حاجة، شوية viande hachée، والله اللي تحوسي عليها. هي صح ما نقولكمش ما تليقش بال viande hachée ولا حاجة تاع اللحوم، بصح انتيا حاولي انك ديري quantité صغيرة. وهنايا الخضر كيما تحبي، انا لقيت شوية courgettes، شوية بصله، فلفل احمر، فلفل حلو احمر واخضر، حبه تاع طماطيش. هذه جبتهم وقلت اليوم ندير بها فطائر، نفحت لي فيهم قلت والله اليوم ندير. رحت هذاك الابيض تاع الدجاج رحيته كالعادة، يعني ترحيه normal بال hachoir، يعني انا ما حبيتش نرحي لكم ونوريكم كيفاه. رحت حطيتها في المقله كيما نقولوا، درت لها شوية ملح، شوية زيت، شوية فلفل كحل، وحطيتها في المقله. شوفوا كيفاه، يعني حاجة سهلة. رحت هذوك الخضرة، ال courgettes رابيتها، الفلافل هذوك درتهم des petits dés هكذا، وحطيتهم ثاني في المقله باش نخلط كلش كلش كلش. Bon هنا العجينة la pâte magique، انا راكم متعودين عليا انه نديرها طول في وصفاتي. نعطيكم المقادير بسرعة كما يقولوا. كاس حليب، كاس ماء، كاع هذو كلش دافيين، نص كاس زيت وشوية ملح، ونص ومغرف صغيرة تاع خمارة تاع دار. ليه توجد، يعني ما تقوليش انه تروبوزي ولا هكذا، عادي كيما نقولوا حنايا ديريها وحطيها على جهة. Bon هنايا تقسميها على حساب الافراد نتاعك. انا الكاس تاع ام وليد دارت لي سكي، دارت لي ستة شوية كبار، دارت لي شوية 6 كبار. وهنايا شوفوا الشكشوكه تاعنا كيفاه راه ولات. والدجاج درت كلش، ورحت انا درت هكذا قليت بطاطات. هذه اختياري، بصح نتوما راكم عارفين المجتمع الجزائري بدون بطاطا ما يسواش. بطاطا مقلية. Bon هنايا تخلطي كلش في كلش، يعني ما تظليش تطماي تقولي كذا ودرت كذا، non، ديري كلش، خلطي شكشوكه، الدجاج، البطاطا، يعني قلت لكم سهلة سهلة، ليه توجديها وليه ديري هذه الفطائر، خاصة كعاد بالمقلات. Les épices نتوما حرين، انا راني نعطيكم كيما نقولوا حنايا القاعدة، وانتوما حرين، تحبي ديري تاع شاورما، تحبي ديري فلفل كحل، تحبي ديري زنجبيل. انا المهم اللي نعرفو، اللي تعرفيه باللي انه يجي بنين وحاجه اللي تبنن لك هو الفلفل الكحل، هو الاساس، والملح فقط خاصة، والزنجبيل. كاين اللي كل واحد وش يديرها، المهم الاساس هو الفلفل الكحل والملح. Bon هنا هاني وجدتها ودرت البطاطا. شوفوا ذاك اللون يسخف. تقدري ديري هذايا، ديريها كاسكروط في خبز وشوي بطاطا، وانتي دايرة وانتي قاضيه صلاح وانتي معشيه ولا مقديه. Bon هنايا نروحو نجيبو العجينة. هنا قبل ما نروح نجيب العجينة حنهضر على هذا الفرماج، عجبني حاجة جديدة، هو Mont d'Or بال cheddar. هذا عجبني روعه، اول مرة نسيه. انا شوفوا الفرامج كي يخرج مع جديد نشتي نسيه، ما نكذبش عليكم، ما عنديش ديك تاع نخاف من هذاك ولا هذاك، انا الجديد نمشي معاه. اولا نجيب قبل كيلو، ومن بعد نروح نجيب 2 كيلو، باه هذيك هي باه يقعد لي ذاك. انا نمشي مع الجديد. Bon هنا الفراميج نتوما حرين. كاين اللي يدير شيدار، كاين اللي يدير كل تيان. انت واش تحوسي على التفرميج تاعها. انا كفيت بهذا يا شيدار، قلت لكم انا نديرها اقتصادية، نفحت لي فيها، رحت جبت شوية شوية ودرتها، ما خليتهاش في قلبي. شوفوا هنايا العجينة فتحيها رقيقه، لازم تعود رقيقه. وهنايا درت الشكشوكه ودرت شوية بطاطا ودرت الفرماج. كثروا، ما قلت لكم الفراميج ماذا بيكم انكم تكثروا، يعني قالوا عليها فطائر محشيين ومفرمجين، يعني لازم يكونوا محشيين ومفرمجين على قنيهم. شوفوا هنايا قلت لكم تقريبا شبيه المحاجب، بصح بهم فيهم الدجاج وديك الشكشوكه جاو ابن من المحاجب. صراحة احنا الجزائريين راكم عارفين المحاجب شوية ثقال، اما هذو ما خفاف. شوفوا كيفاه طابت روعه. انا تحبي ديري مقلة عادية، تحبي ديري مقلة كيما نقولوا تاع واش يقولوا تاع شواط، كل واحدة واش يسمى. كاين اللي يقولوا لها المقله، كاين اللي يقولوا لها والله ماني عارفه كل كيفاه كل واحد واش يقول لها. Bon شوفي كيفاه طابو. ثاني وقفتهم هاك، ثاني طابو منا ومنا، ما خليتهمش زعما نيين. دوكا نقسم لكم الحبة وتشوفوا المفاجاة. خاصة مع هذو الايامات ولادتكم دخلوا l'école، كاينين حتى مثلا ولادتها عندهم قدوة لمجه، تقدر تعطيها لها، ما تعطيها لهم ما فيها والو، يعني تسخنها صباح وتعطيها لهم. شوفوا لي ذاك المنظر. مفرمج روعه، فيه قاعدة الخضر اللي ولاتك ما ياكلوهمش. تحبي ديري الزرونديه، تحبي ديري الكابويه، تحبي ديري كلش الانواع تاع الخضرة اللي تحوسي ما ياكلوهاش ولاتك، جيبي لهم رابيها وحشي لهم بهذه الحشوه. والله صدقوني قا ياكلوها، parce que علاه فيها الفرماج فيها الاخر، ما يحسوش بهذاك ال arrière-goût تاع الخضروات اللي ما يشتوهمش. انا بال courgette هنايا بصح والله ما فاقوا باللي كاينه courgette. Bon هكا كملتي الفيديو واستفدتي منه بطبيعة الحال. هيا ديري commentaire زين و j'aime، ويعطيكم الصحة انكم كملتوا الفيديو، والسلام عليكم.